okay، الكل عم يسأل انه ايمتى الخطبة، ايمتى الخطبة. نحن لسه ما خطبنا، يعني الخميس راح تكون الخطبة ان شاء الله، راح تكون على ال live، بس في تجهيزات شوي عم نحضر لها كرمال هذا الموضوع، لحتى نطلع بصورة احسن. لهيك كونوا منتظرين الخميس في live الخطبة. Stay tuned يا جماعة. Babe، شو احساسك ودقائق معدودة وتم خطبتنا؟ طيب خلينا نرجع المانيا. والله؟ بلاها. ليش؟ حس اني استعجلت. يلا يا جماعة، كنا عم لا، لا، نعمل لا. مقلب، نحن كنا YouTuber خلاص. ان شاء الله، ان شاء الله. خلاص بكرة الخطبة ان شاء الله، والله يتمم على خير ان شاء الله. ما بعرف. إيه، ان شاء الله انه. انت شو احساسك؟ انا بدي اهرب babe، انه توتر، ما بعرف كيف الاحساس، بس انه فرحانه سعيده. ان شاء الله تذكرنا ونكملوا هاي الشغلة على خير. يلا bye. يلا bye.